E4, E5, cavalier F3, cavalier C6, cavalier C3. واش غادير؟ واش مستر ويبو كيفاه سافا؟ واش فيلسوف عندي ما شتاكش. بون عندي كيسيون شابه لازم تجاوبني. فازي بوز لا كيسيون. نسقسيك لا تير كيف تجي الشكل تاعها؟ راك تهضر على هذه لا؟ هذه كيف تجي الشكل تاعها؟ قاعد بيا سقسي اي واحد يقول لك بلي الشكل تاعها مدور، اونفان اكزاكتومون بيضاوي. بصح لا عندي 10 ايام وانا نشوف دي فيديو اللي يقول لك بلي يودي لا تير ماشي مدوره، لا تير مسطحه. وعلى لا هكاك لا نازا كذبت علينا دونك ما نامنوا حتى عفسه. تيماجينيو كان صح، معناتها لا بليبار دي فيديو اللي خدمناهم يكونوا غالطين. كاين واحد فيديو لازم تشوفوه. So I went down to the seashore, down in New Jersey, and I did my own testing. Take a straight edge, and you go from one end, and you follow the horizon of the ocean, and you go straight edge just to the other end, and it's flat. الوغ لا كيسيون تاع اليوم هي وعلاش لا تير مسطحه. ديجا نحبسكم من دوكا لا تير ماشي مسطحه، مي رانا اون 2019 مازال كاين بزاف ناس يامنوا بهاد لا تيوري. وي بون لازم نستعرف بلي عندي ان غون ريسبي للناس اللي يشكوا في كلش ويحوسوا على لا فيريتي. صح ديجا كان تخمم مليح بهذا التخمام اللي قدرنا نزغدوا الامور في الجزائر والنحو اللي كانوا يحكموا فينا. مي كاين بياج كبير اللي ردوا بالكم تغلطوا فيه. كاين اون بيرسون تحب تكري لوبينيون تاعها على كاش حاجه، عندها دو شوا، سوا الحاجه الاولى تروح دير لي ريشيرش على هذاك الدومين وتكري لوبينيون تاعها على حسب لي ريشيرش اللي دارتهم هي، ولا تو سامبلومون دير كونفيونس في لا كوميونيتي سيانتيفيك اللي تعطيك دي انفورماسيون على هذاك لو سوجي، ومن هاد لي دو كا تكري طون بروبر اوبينيون. ديجا نعطيكم ان اكزومبل الشباب باش تفهموا هاد لا سيتوياسيون. لو كان باغ اكزومبل انا دوكا نقول لكم باللي باغ اكزومبل ليليكترون سي اون اوند اي اون بارتيكول في نفس الوقت. في هذا ليكزومبل اللي عطيته لكم عندكم دو شوا، سوا تروحوا تقراو لا ميكانيك كونتيك وتسيو تفهموا بدي كالكول ماتيماتيك، سوا جوست تدوا لانفورماسيون من عند دي فيزيسيان اللي قراو هما في بلاصتكم وعطاوكم هذه لانفورماسيون. بور كونكلور لازم تفهموا بلي دي فوا لازم نستعرفوا بلي كاين دي سوجي اللي ما نعرفوهمش، ما عندنا حتى علم فيهم، كي نروح نكريتيكي ان سوجي اللي ما نعرفوش كاع. دوكا نعاودو نقولوا لا فيديو تاعنا اللي هي الارض مسطحه. لازم تعرفوا بلي هاد لا تيوري مشهوره بزاف، في الامريكان كاين اون اسوسياسيون اللي اسمها ذا فلات ايرث سوسايتي اللي يجوا فيها الناس يديروا دي كونفيرونس ويهضروا يخدموا ميم دي ماكيت باش يبروفيو للناس كاع باللي لا تير مسطحه. وي عندهم دي كونفيرونس ويديروا ميم دي بريزونطاسيون. اي بيان سور هاد لي بلاتيست باسكو وي اسمهم بلاتيست عندهم بزاف لي زارغومون اللي مامنين بهم اللي هما نسيت شكي بعطيني نقرا لي زارغومون. مستر ويبو واش معليش انا اون بلي تورناج. اسمح لي عبري ديرونجيتك بصح معليش تخليني توني بلاصتك، راك عارف مليح بلي السوجي تري امبورطون بالنسبه ليا. خلاص معليش الواحد توني ديجا ماما انا وكرهتنا السوجي. يعطيك الصحه. الوغ وراك واصل في لي زارغومون، ما تحقوش لي زارغومون. دونك قال لكم بلي هاد لي بلاتيست عندهم دي زارغومون. قبل ما نهضروا على هاد لي زارغومون لازم نهضروا على كيفاش هما يشوفوا لو موديل تاع لا تير بالنسبه ليهم. دونك بوغ في بلاصه ما الارض تكون بيضاويه الشكل هي مسطحه، سيتادير ان ديسك بلا اللي فيه في الوسط لو بول نور اللي نعيطوا له حنا لو بول نور، ومن بعد كاين القارات، وفي لي كوتي كاين ان مور كبير تاع كلاص اللي هو لونتاركتيك. صبر مور تاع كلاص جاي في الطرف تاع الدنيا وماناش عارفين واش كاين موراه، ما يفكركم في والو هذا. هذاك لو غون ديسك اللي هو لا تير ياكسيليري للفوق. مش عارفوا علاه، ما تسقسينيش مش عارفوا علاه. العصا التالي اللي نهضروا عليها في الموديل تاعهم تاع لا تير بلات هي انه الشمس والقمر يكونوا قراب بزاف للارض ويضويو فينا كي شغل اون فيوز اللي تدور. سي لا سول فاسون اللي صابوها باش يفهموا الليل والنهار. اونكور فوا ما تسقسينيش مانيش عارف. فيو كو اون فهمنا الموديل تاعهم، لا كيسيون اللي نورمالمون راهي في مخكم دوكا وراهي في مخي انا ثان، وعلاه سبيسيالمون مسطحه، وعلاش لا نازا كذبت علينا، وعلاه هذا الديسك يطلع للسماء، وعلاه. دوكا نعاودو نقولوا لي زارغومون اللي كنا نهضروا عليهم من قبل. هاد الارغيومون يحبوه بزاف، يقول لك باللي كي نوقفوا عند شط البحر وعلاش نشوفوا كلش مسطح، وعلاش كي نتمشاو في الزنقه كلش يبان مسطح. صح في لا فيزيون تاعنا كي نكونوا نتمشاو كلش يبان مسطح. عندي عفسه واحده اللي نجاوب بها هاد الارغيومون هي لا بيرسبكتيف. وي لا بيرسبكتيف باسكو لو كان نحطوا نمله باغ اكزومبل فوق ان بالون تاع باسكيت، النمله يبان لها كلش مسطح. لازم تعرفوا باللي بعينينا ما نقدروش نشوفوا لا كوربور تاع لا تير، لازم نطلعوا مليح باش نقدروا نشوفوها. كيما تشوفوا هنا في جوجل ايرث يبين لك باللي كل ما نطلعوا كل ما لا بيرسبكتيف تاعنا تبدل ولا كوربور
تبان باللي كي نكونوا قراب تباننا مسطحه بصح شاك فوا نطلعوا تبان لا كوربور. اي لو دوزيام ارغومون تاعهم يموتوا عليه هو تاع لا كارت تاع لا تير. وي كاين بزاف لي زارغومون اللي يهضروا على كارتوغرافي تاع لا تير سبيسيالمون على المساحات، ويقول لك بلي المساحات غالطين باللي هما صغار وفي الخريطه دايرينهم كبار ولا العكس. ولا ريبونس كونت هاد الارغومون باين فيو كو لا تير بيضاويه الشكل الوغ كي داروا اون كارت بلات لي بيرسبكتيف تبدلوا. اي بيان سور كاين ان سيت شباب اللي عاود يوري لك كيفاش المساحات يعاودوا يتسقموا في لي كارت وكيفاش داروا باش قدروا يخدموا هيك لا كارت. اي دوكا باسون تروازيام ارغومون تاعهم. بون رانا عارفين كاع بلي لا تير دي زالتيتود موين لا فيتيس دو روتاسيون تاعها هي 2100 كيلومتر باغ اور. هنا لي بلاتيس راح نتا وشدهم يقول لك كيفاش 1100 كيلومتر باغ اور وما نحسوش لا روتاسيون، نحسو كلش ستابل. يا خويا خليني نفهمك على الاسماء النسبيه. انت كي تكون راكب في طياره اللي لا فيتيس تاعها بلوس دو 900 كيلومتر باغ اور، اسكو تحس لا فيتيس تاع طياره ولا تمشي نورمال؟ انت كي تكون راكب داخل طوموبيل وتجوز على شجر يبانوا لك الشجر هما اللي يزغدوا، مي كان واحد واقف قدام الشجر يشوفك انت تزغد وهي رايحه. هذه هي النسبيه. دونك فيو كو حنا رانا في لا تير لا فيتيس تاع لا تير ما نحسولهاش. اي دوكا لو كاتريام اي ديرني ارغومون. شفنا في لا ديفينيسيون تاع الموديل تاع لا تير بلات باللي الشمس والقمر قراب بزاف للارض ويدوروا. نسقسيهم جوست اون كيستيون. نروحوا لدبي بريسيزيمون برج خليفه اللي لا اوتور تاعو 823 متر. اسكو راكم عارفين كو في رمضان الناس اللي تخدم في الديرني ايطاج تاع برج خليفه يفطروا 3 مينوت ابخي الناس اللي تخدم في الريتشوسي. اي هذه بيان سور اكوز دو لا كوربور تاع لا تير وكو الشمس تغرب للناس اللي من تحت قبل الناس اللي من الفوق. دونك اللي يكون من الفوق يبقى يشوف في الشمس حتى تغرب له ديفينيتيفمون. اي هذه لا تيوري تاع لا تير بلات ما تكسبليكيهاش باسكو لو كان الشمس قريبه للارض والدور نورمالمون تغرب اللي يكون من تحت ولا من الفوق في نفس الوقت. دونك ما عندها حتى معنى. اي بور فينير هذا الفيديو لازم نقول لكم ان بوتي ميساج. في هذه الدنيا لازم كل واحد فينا ياكسبتي واش ما يعرفش. اي نورمال يقول ما نعرفش كهو لفنا نامنوا حاجه في بلاصه حاجه واحده اخرى. باغ اكزومبل كي نسقسيكم نقول لكم اسكو تامنوا بلي الارض مدوره ولا مسطحه تروحوا تختاروا وحده فيهم بلا ما ديروا دي ريشيرش وبلا ما تحوسوا نتوما تكريو فوتر بروبر اوبينيون. اي كيما قلت لكم في الديبيو تاع لا فيديو باش تكريي طون بروبر اوبينيون لازم سوا تروح دير دي ريشيرش سوا تامن لا كوميونيتي سيانتيفيك. اي كوم اشاك فوا اذا عجبتك لا فيديو دير جيم بارطاجيها لكاع الغاشي باش يكريو لور بروبر اوبينيون على السوجي. اي اذا انت بلاتيس نتلاقاو مون لو مور.